بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، سلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. أزول فلاون، أزول الجزائريين الجزائريين اللي عايشين دي تمورت أوك ذي الغربة. Bonjour, salut tous les Algériens, Algériennes qui vivent en Algérie, à l'étranger. لا شرقية لا غربية، ثقافة جزائرية. أزول ولا نزول، أزول ولا نزول. يا خوتي، الحراك اللي بدا دوك، يعني هاد يامات، يعني عندها 3 jours. هو قال لك يتحاسبوا les oligarques، يتحاسبوا المسؤولين الى اخره، يتحاسبوا. قالوا، حنا ما شفناش هذه. اولا قالوا، كيما قالوا بكري، قال لك فلان، قال لك فلان زعيم، فلان الاخر، كيما قالوا ولد عباس زعيم، parce que هذاك ولد عباس اكبر سراق، ما يتحاسبش parce que عنده حصانه la constitution، ولا اويحيى ما يتحاسبش parce que عنده حصانه. لازم واحد يقرا l'article 177 في la constitution algérienne. علاه؟ لو كان هاد الاشخاص مور ال rideau اللي حاكمين الجزائر مازالهم هما، مازالهم، باش je précise، اللي كانوا عندهم 20 سنه، مازالهم سعيد بوتفليقه وجماعه هما اللي يحكموا. باش نفهم خاوتي، هاد اولا نحبوا الخير للشعب، لفخامه الشعب، ينحي la constitution، لان la constitution هادية هاي تحمي فيهم. اللي كان عنده، اللي جميع اللي عنده مسؤولية ما يتحاسبش، surtout l'article 177 اللي يقول بلي ما تقدرش تحاسب un premier ministre، لازم له une commission spéciale باش يتحاسب. وسي اويحيى il a acheté un château à Genève, je précise. Château في جنيف. ويحيى لامين ويحيى وليدو دخل شريك مع مازوز، مع هذاك مازوز يتحاسب ألف خطرة، لأن كاع اللي يخدموا تما ولاد، يقول لك قيادة، ولا ولاد الحمير، ولاد les voyous. ومن بعد واحد يقول لك يا ودي ولادهم ما عندهم هاد، كيف هادي؟ علاه الناس في القصبة، ال bâtiment اللي طاحت، هادوك ماشي ولاد الشعب، ماشي ولاد قيادة، هادوك يتحاسبوا كيما راهم، مولدهم صغير الكبير كاع كيما راهم، فاميلتهم كاع يتحاسبوا. اذن تتحاسب ربراب، تحاسب كونيناف، تحاسب طليبه، تحاسب جيلالي مهري، تحاسب ماشي غير هادو، معمرة. كاين واحد اسمه صحراوي، ex député تاع ال FLN، في ال FLN، ما على باليش واش من الجهه، mais FLN، c'est un député. يا خاوتي، هاد الشخص ما نعرفوش، كما قلت لكم كاين يحكم الشعب الجزائري. هاد الشخص ما يعرفوش الجزائريين، عنده 1 milliard de dollars، دار فيرما في السودان، une ferme au Soudan، سماها عبد العزيز من اجل la momie. خرج دراهم devises من الجزائر، هذا ما يتحاسبش. الطليبه c'est la même chose، طليبه il a la nationalité tunisienne ماشي جزائري، وكيما قال spécifique بهدلهم، بهدلهم صح. رانا نشوفوا واش قال حقيقة. لازم نردوا كل واحد نمدوا له قيمته. هاد الاشخاص سرقوا، اذن اول وقبل كل شيء نحي la constitution ويتحاسبوا هما وفاميلتهم ولادهم الى اخره. ثانيا يا خوتي، تسمعوا دوك لهذا الصحراوي هدايا، ce sont des hypocrites. حطهم la momie ومن بعد داروا عليه، باش تشوفوا يا خوتي، يعني incroyable، ما عندهم لا دين لا مله لا قوميه، لا ما عندهم والو هادو، والو، rien. الشرف تاعهم يبيعوه 100%. اسمعوا مليح يا خاوتي، واش قال الاخ عبدو سمار، اسمعوا مليح. الثقة في الوثيقة، وشكون الثقة؟ هذه وثيقة رسمية. راكم. cetera. يعني les milliardaires les plus médiatiques، هادو les hommes d'affaires les plus médiatiques qui ont une influence politique، اللي كانوا يبانوا برا ويدوا صناع القرار. كاين واحد اخرين مور الستار اللي ماشي معروفين بزاف. Il y a d'autres oligarques derrière le rideau qui sont pas très connus, mais qui demeurent très influents. Et l'influence تاعهم elle est encore plus négative que الناس المعروفين. D'abord شوفوا التصويره، شكون هو عبد الملك الصحراوي؟ وين كان؟ D'abord شوف، هاوليك سي عبد الملك الصحراوي راهو في الحراك، او يخرج مع الجزائريين في الشارع ويطالب بالتغيير et cetera. هذاك اللي عامل هذاك اللي عامل كاسكيطه. وعنده عامل نظارات. عامل نظارات. او بالكاسكيطه الخضراء تاعو، monsieur brun، مكتوب او كاتب الجيش الوطني الشعبي يقطع ايادي الفتنه، ويخرج مع الناس، هو من معسكر ويخرج مع الناس. عاودنا برك la photo خويا محمد باش يشوفوا الناس، سبحان الله. زيد la photo deuxième، c'est encore mieux. او يشارك في الحراك. هاو يشارك في الحراك ويخرج برا وينادي بالتغيير ويقول باللي انايا راني مع الشعب. اذا يا خوتي، احذروا من هاد الاشخاص، احذروا من هاد الاشخاص، لان حبوا يشد الكرسي كيما يحب هو، ماشي يامن بالديمقراطية الشعب، فخامة الشعب الجزائري. اذا هذه المسرحية راهم يديروها، اللي يديرها قايد صالح. Je précise, je donne le mot, le nom، قايد صالح. لماذا ما يحاسبش طليبة؟ اين هي l'affaire تاع الوالي تاع عنابة اللي مات؟ اذا يا شعب مرق مرق عنده شحال، والشعب يقول لك كاع طرح له، كاع طرح له، طرح له، يعني طرح له ماشي تاع تبغي يبقى واحد ولا طرح له كاع كيما راكم. اذا هاد الاشخاص يا خاوتي المسرحية راهم يديروها personnellement، شغل هذيك المسرحية تاع بينوكيو. بينوكيو كل ما يكذب يطوال نيفو، وهادوما او كل ما يكذب او يزيد يطوال نيفو هدايا. اذا ما تحاسبش غير ربراب وكوليناف والاخر، قلنا هادو سراقين باينين، سراقين grande échelle كاع، لكن كاين مورا، كاين هذا صحراوي عبد الملك صحراوي، كاين الاخر واسمه مازوز، انا ما جبتوش لان شريك الى اخره. كاين طليبه، على ما تجيبش طليبه الى اخره. يا اخي ما تلعبوناش بالاوتار هادوما، اوتار الجهوية، parce que قال لك دا واحد واسمو هذاك ربرا parce que قبايلي. يا ودي روح رقدو، روحها روحها، والقبايل مرقو يا خلاص خلاص. هذه الجهوية الاخرى. احنا انا جزائري، جزائري، je suis fier de l'être، لان فخامة الشعب رجعنا الوطنية حقيقة، وكنت واحد منهم. والله كنت désespéré نهار شفنا الشعب ناض رجع الامل، surtout الشبيبة الجزائرية، surtout les jeunes هادو. بعض قلنا بلي sont apolitisés، apolitiques، لكن بين باللي vraiment ils s'intéressent à la politique، يعرف السياسة. سبحان الله اللي خطيونا. اذا حبيت دير حاجة يا سي القايد صالح، نحي la constitution اولا، ما تحسبش الشعب حمير، نحي la constitution، الدستور يتنحى، لان الدستور هو يحميهم، يحمي زوخ، يحميهم كاع كيما راهم. ونقول لكم يا خاوتي، المحاسبة من ال maire الى président كاع يتحاسبوا، حتى الجنرالات يتحاسبوا، كاع يتحاسبوا. ونقول تحية فخامة الشعب الجزائري، وتحية فخامة الشعب الجزائري. ونقول لكم يا خاوتي السلام عليكم، à la prochaine ان شاء الله.